السلام عليكم. زكاة الفطر في المغرب هذا العام وصلت ل 25 درهم كحد أدنى. للوهلة الأولى كيبان رقم بسيط، واجب ديني كيفرحوا به الصغير والكبير. ولكن واش عمركم فكرتوا أن هذه الزيادة هي في الحقيقة ترمومتر للقدرة الشرائية؟ اليوم غنشوفوا كيفاش تحولات الزكاة من فريضة لتقرير اقتصادي كيكشف المستور. خلونا نرجعوا اللور شوية. في 2018 كانت الزكاة غير 13 درهم، واليوم في 2026 وحنا كنتكلموا وصلت ل 25 درهم. هذه زيادة ديال أكثر من 92. المجلس العلمي كيبني هذه القيمة على ثمن الدقيق والقمح اللي كناكلو يوميا. هذا الصعود كيعني حاجة وحدة، الحاجة اللي كانت هاد الدراهم اليوم خاصك ليها الدوبل. الأرقام الرسمية كتقول التضخم هبط، ولكن زكاة الفطر عندها رأي آخر. إلا شفنا ال10 سنين الأخيرة القيمة تضاعفات ب100% تماما. هذا كيعني أن اللي كان كيشري 2 صاع في 2015 يلاه كيجيب صاع واحد اليوم. القدرة الشرائية تآكلات بمقدار النصف، وهذه هي الحقيقة اللي كينطق بها الدقيق. رغم هذه الأرقام الصعبة كيبقى جوهر الزكاة هو التضامن والمحبة. 25 درهم هي الحد الأدنى، ولكن اللي زاد من خيره راه كيزيد في ميزان الحسنات. هادشي اللي ميزنا ديما، بلادنا واقفة بفضل تضامن ولادها وخيرنا. شنو بان لكم في زكاة هذا العام؟ شاركونا في التعليقات. تقبل الله منا ومنكم وبسلامة.